هم جاي سكران؟ ما تبطل هاي سوالفك؟ وش كبرك بعد تصير؟ يا اخي الانسان كل ما يكبر عقله يكبر، يوسع وياه، يتقدم للافضل للاحسن، انت ترجع لي ورا؟ الى متى تظل هيك؟ غير يعني او تعبي وشغل ماكو حتى انسى، وهاي العالم كلها جاي تشرب. اثنين، انا ما مأذي حد، انا مأذي نفسي، نفسي مأذيها. وشنو مأذي نفسي؟ وين تجيبون هذا الحكي؟ والله العظيم عجيب بابا، حرام حرام. واللي يريد ينسى ويريح باله اكو هواية طرق، مو شو اسمه، مو حرام، هذا مو حرام. تجيب لي فد شيء انا بطل من باكر عاد ما اشرب واكسر هسه هسه اكسر. شلون مو حرام؟ اجيب لك ايه قرانية؟ زين راح اجيب لك ايه قرانية اثبت لك، بس توعدني تبطل هذا الاسخام للشربه. اسمع اسمع. يا.